يا السلام عليكم بنات، ومرحبا بكم في فيديو جديد. معكم سات اف اف. في هذا الفيديو غنشوفوا افضل قنوات كيديروا داكشي ديال المونتاج ديال recall، intro، وهاد المقدمة اللي كنهضر فيها، مقدمه صوتيه. قبل ما نبداو الفيديو، متنساش واحد like و abonner باش تشجعني ندير فيديوهات. واي واحد الدري طلعتو غنخليكم القناة ديالو، دوزو عنده لتحت، واخا انا ما عنديش بزاف ديال les abonnés. وخليكم الدراري مع ال intro. Peace. غنبداو الدراري بميزو YT. ناضي الدري هذا، تا هو كيخدم على راسو، كيدير تأثيرات، المقدمة، ال intro. هو اللي تعلمت منه شحال من حاجة. تحياتي ليه الا كنت كتفرجوا هاد الفيديو، خليكم ال lien ديالو لتحت. تاني واحد الدراري هو ميد بليت. تا هو الدراري خديت من عندو خلفيات والمونتاج وصورة مصغرة، داك كيفاش تبيض العينين وبزاف ديال الحوايج. قالك تا خو كتفرج في هاد الفيديو راك ناضي. وخليكم الدراري ال lien ديالو لتحت، سيروا دخلوا عنده. بي الدراري التالي واحد، تالت واحد اللي هو زيكو اف اف. تا الدراري كيجيب افكار وكيخدم عليهم وكيصاوب شحال من حاجة وناضي الدراري. اللي كنت اخويا كتفرج في هاد الفيديو، كمل كمل، ان شاء الله تفوت 100 K وتوصل مليون. وخليكم الدراري ال lien ديال القناة ديالو لتحت، دخلوا عنده. جو خوت في الرابع واحد اللي هو ايرو YT. تا هو الدراري كيخدم على راسو، كيدير داكشي ديال المونتاج ديال recall، كيدير الاغاني اللي كيستخدمو اليوتيوب وشحال من حاجه. وشرف لي اللي كان كيتفرج في هذا الفيديو، دخلوا عندو الدراري، نخليكم ال lien ديالهم لتحت. ونجيو الدراري الخامس واحد هو اللي هو الاخر، تيمو اف اف. الدراري هاد السيد راه بزاف ناضي بزاف، كيجيب افكار، كيجيب داكشي من عقلو وكيحطو وكيتعذب عليه، المونتاج داكشي ناضي ناضي. الدري دخل عندو الا كنتي كتفرج اخويا في التيمو في هاد الفيديو، كمل اخويا وان شاء الله فايت المليون وفايت 100 K وفايت نص مليون، وشرف ليك اخويا. من هنا دخلوا عندو الدراري لتحت، نخليكم ال lien ديالو لتحت. شكرا الدراري الى تبعتو حتى لهاد اللقطة، و peace الدراري، نتلاقاو في الفيديو الجاي.